بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. فهذا المجلس 13 في شرح كتاب العلل الصغير للإمام الترمذي رحمه الله تعالى. فسنذكر في هذا المجلس والذي يليه ما تكلم به ابن رجب رحمه الله تعالى في شرحه لهذا الكتاب، وذكر ترجمة أهل العلم. قال: منهم شعبة بن الحجاج بن الورد، وهو العتكي الأزدي الواسطي، يكنى أبا بسطام، سكن البصرة، وهو أول من وسع الكلام في الجرح والتعديل واتصال الأسانيد وانقطاعها، ونقب عن دقائق علم العلل، وأئمة هذا الشأن بعده تبعا له في هذا العلم. وقال صالح بن محمد الحافظ: أول من تكلم في الرجال شعبة بن الحجاج، ثم تبعه يحيى بن سعيد القطان، ثم تبعه أحمد بن حنبل ويحيى بن معين. وقال عبد الله بن أحمد عن أبيه: كان شعبة أمة وحده في هذا الشأن، يعني في الرجال، وبصره في الحديث، وتثبته وتنقيته للرجال. وقال عبد الله بن إدريس: كان شعبة قبان المحدثين. وقال حماد بن زيد: قال لنا أيوب: الآن يقدم عليكم رجل من أهل واسط، هو فارس في الحديث، فخذوا عنه. قال حماد: فلما قدم شعبة أخذت عنه. وقال أبو الوليد الطيالسي: قال لي حماد بن سلمة: إذا أردت الحديث فالزم شعبة. وقال أبو وليد: وسمعت حماد بن زيد يقول: لا أبالي من خالفني إذا وافقني شعبة، لأن شعبة كان لا يرضى أن يسمع الحديث مرة، إذا خالفني شعبة في شيء تركته. وكان الثوري يقول: شعبة أمير المؤمنين في الحديث، وكان يقول: أستاذنا شعبة. قال الشافعي: لولا شعبة ما عرف الحديث بالعراق. وقال أحمد: شعبة أثبت في الحكم من الأعمش، وأعلم بحديث. قال شعبة: أثبت في الحكم من الأعمش، وأعلم بحديث الحكم، ولولا شعبة ذهب حديث الحكم. وشعبة أحسن حديثا من الثوري، لم يكن في زمان شعبة مثله في الحديث، ولا أحسن حديثا منه، قسم له من هذا الحظ ولا أحسن حديثا منه قسم له من هذا الحظ. وروى عن 30 رجلا من أهل الكوفة، لم يروي عنهم سفيان. فقال أحمد أيضا: كان شعبة أثبت من سفيان وأنقى رجالا. وقال مرة شعبة: أنبل رجالا وأنسق حديثا، يعني من سفيان. وقال علي بن المديني: سمعت يحيى بن سعيد يقول: كان شعبة أعلم بالرجال فلان عن فلان كذا، وكان سفيان صاحب أبواب. قال: وكان شعبة أمر في الأحاديث الطوالات، يعني أسرد لها. وقال أبو داود: لما مات شعبة قال سفيان: مات الحديث. قيل له: هو أحسن حديثا من سفيان؟ قال: ليس في الدنيا أحسن حديثا من شعبة، ومالك على القلة، والزهري أحسن حديثا، وشعبة يخطئ فيما لا يضره ولا يعاب عليه، يعني في الأسماء. وقال العجلي: شعبة ثقة ثبت في الحديث، وكان يخطئ في أسماء الرجال قليلا. وقال أحمد: ما أكثر ما يخطئ شعبة في أسامي الرجال. وقال أيضا: كان شعبة يحفظ ثم يكتب إلا شيئا قليلا، ربما وهم في الشيء. وقال أحمد: سئل عفان: أيما أقل خطأ شعبة أو سفيان؟ قال: شعبة بكثير. فقال يزيد بن هارون: لولا أن شعبة أراد الله ما ارتفع هكذا. فقال ابن أبي حاتم، يعني بكلامه في رواة العلم. قال أبو حاتم الرازي: كان الثوري قد غلب عليه شهوة الحديث وحفظه،
وكان شعبة أبصر بالحديث وبالرجال. وكان الثوري أحفظ، وكان شعبة بصيرا بالحديث جدا فهما له كأنه خلق لهذا الشأن. وقد خرج ابن عدي عن الحسين بن يوسف عن الترمذي عن عبد الله بن حميد الحديث الذي خرجه الترمذي ها هنا في اختلاف شعبة إلى شيوخه. وخرج أيضا من حديث حماد بن زيد قال: إذا خالفني شعبة في الحديث تبعته. قيل له: إن شعبة كان يسمع ويعيد ويبدئ، وكنت أسمع مرة واحدة. وقال يعقوب بن شيبة يقال إن شعبة وقال يعقوب بن شيبة يقال إن شعبة إذا لم يسمع الحديث مرتين لم يعتد به. سمعت سهل بن محمد العسكري أخبرني ابن أخي بن أبي زائدة عن عمه يحيى بن زكريا بن أبي زائدة قال: سألت شعبة عن حديث فلم يحدثني به، وقال لي: لم أسمعه إلا مرة. وقال أبو الوليد وقال حماد بن زيد: شعبة كان لا يرضى أن يسمع الحديث مرة، يعاود صاحبه مرارا، ونحن كنا إذا سمعنا مرة اكتزينا به. ومن العلماء الذين ذكرهم ابن رجب سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري، قال: وليس من ثوري همدان على الأصح أو عبد الله الكوفي أحد الأئمة المجتهدين والعلماء الربانيين والحفاظ المبرزين. وقد قال فيه شعبة وابن عيينة وأبو عاصم وابن معين وغيرهم إنه أمير المؤمنين في الحديث. فقال ابن المبارك: ما كتبت عن أحد أفضل منه. فقال عنه: ما رأيت مثل سفيان. فقال يونس بن عبيد: ما رأيت أفضل من سفيان. وقال ورقاء بن عمر: لم ير سفيان مثل نفسه. وقال ابن عيينة: ما رأيت قط مثله. وقال عبد الرزاق: سمعت سفيان يقول: استودعت قلبي شيئا قط فخانني. وكان شعبة يقول: سفيان أحفظ مني، وإذا خالفني في الحديث فالحديث حديثه. وقال يحيى بن سعيد: ما رأيت أحدا أحفظ من سفيان، ثم شعبة، ثم هشيم. وقال محمد بن خلاد: سمعت يحيى بن سعيد وذكر شعبة وسفيان، فقال سفيان أقل خطأ لأنه يرجع إلى الكتاب. وقال ابن عيينة: ما بالعراق أحدا يحفظ الحديث إلا سفيان. وقال أبو داود الطيالسي عن شعبة: ما حدثني أحد عن شيخ إلا وإذا سألته يعني ذلك الشيخ يأتي بخلاف ما حدث به، ما خلا سفيان الثوري، فإنه لم يحدثني عن شيخ إلا وسألته وجدت على ما قال سفيان. وقال أحمد: سفيان أحفظ للإسناد وأسماء الرجال من شعبة. وقال إسحاق بن هاني: قلت لأحمد: إن اختلف سفيان وشعبة في الحديث فالقول قول من؟ قال سفيان أقل خطأ، ويقول سفيان أخذ. قال الثوري: أعلم بحديث. وقال الثوري أعلم بحديث الكوفيين ومشايخ من الأعمش. وقال: علم الناس إنما هو شعبة، علم الناس إنما هو عن شعبة وسفيان وزائدة وزهير، هؤلاء أثبت الناس وأعلم بالحديث من غيرهم. فقال معاوية بن عمرو عن زائدة: كنا نأتي الأعمش فيحدثنا فيكثر، ونأتي سفيان الثوري فنذكر له تلك الأحاديث فيقول: ليس هذا من حديث الأعمش، فنقول: هم حدثنا به الساعة، فيقول: اذهبوا فقولوا له إن شئتم، فنأتي الأعمش فنخبره بذلك فيقول: صدق سفيان، ليس هذا من حديثنا. فقال أبو حاتم الرازي: هو إمام أهل العراق وأتقن أصحاب أبي إسحاق، وهو أحفظ من شعبة، وإذا اختلف شعبة والثوري فالثوري. فقال أبو زرعة: كان الثوري أحفظ من شعبة في إسناد الحديث ومتنه. وقال أبو داود: ليس يختلف سفيان وشعبة في شيء إلا يظفر به سفيان، وخالفه في أكثر من 50 حديثا القول فيها قول سفيان. فقال: وبلغني عن يحيى بن معين أنه قال: ما خالف أحد سفيان في شيء إلا كان القول قول سفيان. وقال وهيب بن خالد: ما أدرك الناس أحفظ من سفيان.
وقال الأشجعي: ذهبت مع سفيان إلى هشام بن عروة، فجعل سفيان يسأل هشاما وهشاما يحدث، حتى إذا فرغ قال له سفيان: أعيدها عليك، فعادها إليه. قال: ثم قال هشام لأصحاب الحديث: احفظوا كما حفظ صاحبكم. قالوا: لا نستطيع أن نحفظ كما حفظ. وذكر العجلي عن بعض الكوفيين عن شريح قال: قدم علينا سالم الأفطس، فأتيته ومعي قرطاسا فيه 100 حديث، فسألته عنها فحدثني بها وسفيان يسمع. فلما فرغ قال لي سفيان: أرني قراطيسك. قال: فأعطيته إياه فخرقه، فرجعت إلى منزلي فاستلقيت على قفايا فحفظت منها 97 حديثا، وذهبت عني 3. قال: وحفظها سفيان كلها. قال: كان سفيان ممرورا لا يخالطه شيء من البلغم، لا يسمع شيء إلا حفظه، حتى كان يخاف عليه. وقال يحيى بن سعيد: سفيان فوق مالك في كل شيء. وعن ابن المبارك قال: لا أعلم على وجه الأرض أعلم من سفيان. وعنه قال: ما رأيت أحدا خيرا من سفيان. وعن ابن عيينة قال: ما رأيت رجلا أعلم بالحلال والحرام من سفيان. فقال زائدة: سفيان أعلم الناس في أنفسنا، وكان يرى أنه سيد المسلمين. وقال أحمد: قال ابن عيينة: لن ترى بعينيك مثل سفيان حتى تموت. قال أحمد: هو كما قال. وقال أحمد: ما يتقدم سفيان في قلب أحد. ثم قال: أتدري من الإمام سفيان الثوري. وقال عبد الرحمن بن الحكم بن بشير: ما سمعت بعد التابعين بمثل سفيان. وقال المثنى بن الصباح: سفيان عالم الأمة وعابدها، وفضائله كثيرة جدا، وهي مذكورة في كتب كثيرا من تصانيف العلماء. وأفرد أبو الفرج بن الجوزي مناقبه في مجلد. وقال علي بن المديني: لا أعلم سفيان صحف في شيء إلا في امرأة أبي عبيدة، وكان يقول حفينة، يعني أن الصواب جفينة جيم. ومن الأئمة ذكر ابن رجب، مالك بن أنس ابن أبي عامر الأصبحي إمام دار الهجرة المجتمع على إمامته وجلالته وفضله وعلمه. قال الشافعي: إذا جاء الأثر فمالك النجم. وقال أيضا: لولا مالك وسفيان لذهب علم الحجاز. وقال أيضا: كان مالك إذا شك في الحديث تركه كله. وقال أيضا: العلم يدور على مالك وابن عيينة والليث. وقال ابن مهدي: ما أقدم على مالك في صحة الحديث أحدا. وقال يحيى بن سعيد: ما في القوم أصح حديثا من مالك، يعني في القوم مالكا والثوري وابن عيينة. وقال أحمد: مالك أصح حديثا من ابن عيينة. قيل له: فمعمر. فقدم عليه مالكا وسئل: أي أصحاب الزهر قيل له: فمعمر. فقدم عليه مالكا وسئل: أي أصحاب الزهر أثبت؟ قال: مالك أثبت في كل شيء. وقال ابن معين: أثبت أصحاب الزهر مالك ثم معمر. قال: ومالك أثبت في نافع من أيوب وعبيد بن عمرو وليث بن سعد. وقال الفلاس: أثبت من روى عن الزهر مما لا يختلف فيه مالك بن أنس. وقال عبد الله بن أحمد: سمعت أبي يقول: كنت أنا وعلي بن المديني فذكرنا أثبت من روى عن الزهري، فقال علي: سفيان بن عيينة. فقلت أنا: مالك بن أنس. وابن عيينة يخطئ في نحو من 20 حديثا عن الزهري. وقلت: هات ما أخطأ فيه مالك. فجاء بحديثين أو 3. قال: فنظرت ما أخطأ فيه سفيان بن عيينة، فإذا هو أكثر من 20 حديثا. وقال أبو حاتم الرازي: مالك إمام أهل الحجاز، وهو أثبت أصحاب الزهري، وإذا خالفوا مالكا من أهل الحجاز حكم لمالك. ومالك نقي الرجال نقي الحديث، وهو أتقن حديثا من الثوري والأوزاعي، وأقوى في الزهري
بمن ابن وأقوى من الزهري من ابن عيينة، وأقل خطأ منه، وأقوى من معمر وابن أبي ذئب. وقال أحمد مالك من أثبت الناس، ولا تبالي أن تسأل عن رجل روى عنه مالك، ولا سيما مديني يعني من أهل المدينة. وسئل أحمد عن مالك بن عيينة في الزهري، قال مالك أثبت مع قلة ما روى. فقال معمر أحبهم إلي وأحسنهم حديثا وأصح يعني أصحاب الزهري وبعده مالك. وسئل أيهما أثبت في نافع، عبيد الله أو مالك، قال ليس أحد أثبت من نافع من عبيد الله. كذا نقله المروذي عن أحمد. ونقل ابن هاني عن أحمد قال أوثق أصحاب نافع عندي أيوب ثم مالك ثم عبيد الله. ونقل ابن هاني عنه أيضا قال ليس أحدا في نافع أثبت من عبيد الله بن عمرو ولا أصح حديثا منه. وهذا كله يخالف قول ابن معين. وروى ابن أبي حاتم من طريق ابن مهدي قال وهيب لمالك لم أروي عن نافع من لم أروى عن نافع من عبيد الله بن عمرو أروى عن نافع من عبيد الله بن عمر إن كان حفظ. فقال مالك صدق. قال وهيب وقلت لن أرى أثبت عن نافع من أيوب، فضحك مالك أي أنه كان يريد مالك نفسه. وذكر ابن أبي حاتم بإسناده عن ابن عيينة قال ومن كان أطلب لحديث نافع وأعلم به من أيوب. وقال ابن المديني أثبتهم عندي أيوب. وقال يحيى القطان ابن جريج أثبت في نافع من مالك. وقال يحيى ومرسلات مالك أحب إلي من مرسلات الأعمش والتيمي ويحيى بن أبي كثير وأبي إسحاق وابن عيينة والثوري. وقال يحيى ليس في القوم أصح حديثا من مالك. وهذا معنى ما ذكره الترمذي عن يحيى أنه قال مالك عن ابن المسيب أحب إلي من سفيان عن النخعي. وقال النسائي أمنا الله عز وجل على علم رسول الله صلى الله عليه وسلم شعبة بن الحجاج ومالك بن أنس ويحيى بن سعيد القطان. وقال والثوري إمام إلا أنه كان يروي عن الضعفاء. وكذلك ابن المبارك من أجل أهل زمان إلا أنه يروي عن الضعفاء. وقال وما أحد عندي بعد التابعين أنبل من مالك ولا أجل ولا آمنوا على الحديث ثم إليه شعبة في الحديث ثم يحيى بن سعيد القطان ليس من التابعين آمن على الحديث من هؤلاء الثلاثة ولا أقل رواية عن الضعفاء. وقال يحيى القطان سفيان وشعبة ليس لهما ثالث إلا مالك. وقال ابن معين مالك أمير المؤمنين في الحديث. وقال ابن المديني كل مدني لم يحدث عنه مالك ففي حديثه شيء، لا أعلم مالكا ترك إنسان في حديثه شيء من أهل المدينة. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكان الدرس قليل لأنه عبارة عن قراءة ما ذكره الإمام ابن رجب في تراجم الرجال.